The museum city of Iranian reflection. To gather, dialogue, discuss, and declare access to for mutual protection, trade and فمن الناحية المادية الفيزيائية. Для наших граждан, как для молодых семей. اليوم المؤتمر الدولي للابتكار والمعرفة لتحويل المدن اللي كان تحت عنوان الابتكار الرقمي لمكافحة كوفيد 19 لتحويل المدن. طرحنا يعني وضحنا la participation تاع الدولة الجزائرية في هذا الميدان. كانت المداخلة تاعي في هذا الشأن، وين وضحنا كل المجهودات اللي قامت بها الدولة الجزائرية في هذا الشأن، وخاصة في قطاع السكن، وين كان يعني كان دور مهم جدا، وين مشينا في عدة مشاريع في هذا الشأن، منها ترقي الرقمنة اللي قام بها القطاع في عدة ميادين: رقمنة التعامل مع المكتتبين، رقمنة دفع المستحقات، اللي خلات المكتبين يعني عند les maîtres d'ouvrage ما يتنقلوش.